العراقيين بينظموا خليجي 25، وانا مش هسيب الموضوع ده يعدي من غير ما احط ال touch بتاعي. اسمع، اذا شفت زلمة بريحة الشط، واذا شفت شهم وزنوده سمرة، واذا بالحكي ما تلقاه يغلط بلا شك، هذا تلقى عروجه بصرة. ابن البصرة لازم اسمه ينخط، ووحدة من الاثنين يصير قدره، لو عالراس هو عقال ينحط له بالمحبس يخلونه شذرة. العراق برنس هيكرم ضيوفه ويشيلهم على راسه وعليهم. العراقيين بينظموا خليجي 25، وانا مش هسيب الموضوع ده يعدي من غير ما احط ال touch بتاعي. اسمع، اذا شفت زلمة بريحة الشط، واذا شفت شهم وزنوده سمرة، واذا بالحكي ما تلقاه يغلط بلا شك، هذا تلقى عروجه بصرة. ابن البصرة لازم اسمه ينخط، ووحدة من الاثنين يصير قدره، لو عالراس هو عقال ينحط له بالمحبس يخلونه شذرة. العراق برنس هيكرم ضيوفه ويشيلهم على راسه وعليهم.